الشباب والله وهم جالسين نصور جتهم حالة، الله يقويهم الله يقويهم. الله يقويهم الله يقويهم. انا تجيني يا شباب نبغى ماسك. اوكي بلغ هذا اثنين. والله طلع حجار. الدور اي بيك انت يا محمد. جيب الكانيولا. عطنا الكانيولا. عطنا بلاستر. صح ما شاء الله صح. اكسجين الان شباب على ريت 15. على فكرة كلهم متطوعين ما هم موظفين، ما لهم لا راتب ولا مقابل ولا مردود، فقط خدمة ضيوف الرحمن.